السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم مطبخ أم حنين. النهاردة إن شاء الله هعمل لكم طريقة عمل الطعمية في الخلاط. إزاي نضرب عجينة الطعمية في الخلاط. اللي ما عندوش كبة بيحتار يعمل فيها إيه، فبيشتريها من بره مش بيكون ضامن نظافتها. النهاردة إن شاء الله هنضربها مع بعض في الخلاط وبطريقة سهلة وبسيطة. مكونات كلها من عندنا من البيت. شايفين أدي شكل الطعمية عامل إزاي، ماسكة بعضها وجميلة اهي، مش عليها لا كربوناتو ولا بودر ولا اي حاجة. وادي العجين اللي احنا هنحتفظ بيه في الفريزر. وجنبيها بقدمها مع بتنجان مع جرجير زي ما بتحبوا. تعالوا بقى نشوف المكونات بتاعتها عبارة عن ايه. تعالوا نشوف مقادير الطعمية عبارة عن ايه. انا معايا ربع كيلو من الفول. ده انا مخمراه من بالليل، صفيته اهو، نقيته وخمرته من بالليل. معايا بصلة متقطعة، معايا توم، معايا كزبرة خضراء وكرات. انا محطش عليها لا بقدونس ولا شبت، هو كزبرة خضراء وكرات، وهحتاج شمر وكزبرة صحيحة للتحمير. زي ما قلت لكم احنا هنضرب المكونات دي على الخلاط. عشان اللي ما عندوش كبة يعني يعملها على الخلاط عادي جدا. فانا هخرط الخضرة دي كده وهجيب الخلاط ونضربها مع بعض. نبدأ بقى نعبيها في الخلاط. انا خلطت كل المكونات على بعضها. نحط معاها كوباية مية بالتدريج كده. هضرب المكونات دي على الخلاط. بعد ما دي انضربت كده ابدأ اضيف عليها، كل ما اضرب شوية ازود الباقي كده واضرب ده تاني. بعد ما ضربنا كده كل المكونات دي هنزل بيها في المصفى كده. شايفين مفرومة ناعم ازاي، واصفيها. المية اللي هتنزل منها انا هاخدها اضرب بيها تاني. انا هصفيها بالتدريج كده وارجع لكم تاني. انزل باللي انا صفيته كده. ماشي. وبعدين اخد بقية المية اللي احنا عملناها، وابدأ اضرب بيها باقي الفول. ابدأ اضرب بيها باقي الايه الفول. هنزل كده عليها اهو بالفول بالتدريج كده، واضرب وارجع تاني اخد الباقي. هناخد كده اخر كمية بعد ما ضربت ده تحت خالص، مضروب خالص اهو. هضرب عليه الباقي ده. احط الكمية الباقية كلها مرة واحدة. الخلاط هيضرب لان هو فيه كمية كبيرة مضروبة، فهيقلب دي معاه. بس كده هضرب بقى وارجع اوريكم الباقي. بعد ما ضربنا كل الكمية في الخلاط، صفينا كمية بسيطة من المية وسيبنا فيها برضو نسبة. وبنبدأ بقى نقلب عليها الكزبرة والكمون والملح، نقلبهم فيها كويس كده. أبدأ بقى أعملها أكياس، أعينها في الفريزر عندي، أطلعها على الطلب. ساعة ما أطلعها أنا ممكن أعمل فيها بيضة، شوية بودر، شوية من البيكربونات الصوديوم. بس كده. وانا دي برضو هجرب منها دلوقتي عينة قدامكم كده اعملها في الزيت. ورجعنا لكم تاني عشان نحمر الطعمية. ادي معايا العجين اللي احنا عملناه اهو. ودي كزبرة كاملة مش مطحونة، وشمر وسمسم. حاطة التلاتة على بعض. ودي طعمية اهيت عشان انزلها، وحاطة طاسة على النار. نبدأ كده ناخد واحدة بواحدة كده. ابدأ انزل بيها كده في الطاسة.
لسه الزيت بارد شويه. هو الزيت في الاول يا جماعه لازم يكون سخن، وبعد كده ممكن نهديه شويه. هكمل الحطه دي كده واسيبها لما تتحمر واقلبها على الوش التاني وارجع لكم تاني. شايفين يا جماعه الطعميه شكلها عامله ازاي؟ ما تتصوروش ريحه الشمر، مطلع ريحه تحفه. وانا ما حطيتش عليها ولا بيكربونات صوديوم ولا اي حاجه طبعا، لان هي لسه معموله. بعد كده بقى اللي يدخلها التلاجة وعايز يطلعها هو ده اللي ممكن يحط بقى يعني ريحه بودر، يحط بيضه. لكن عشان هي لسه معموله فالعجينه هشه وجميله، مش عايزه اي حاجه، ماسكه بعضها اهي، ما بتخشش خالص في الزيت، وجميله جدا. بدأت الطعميه اهو تدخل على سوا. احنا طبعا مهديين عليها النار عشان يعني واحنا بنحطها تبقى الزيت سخن. بعد كده بهدي النار عشان تستوي من جوه، تبقى مقرمشه كده. انا عشان كده بسيبها تاخد وقتها. ابدأ كده اخرجها على مناديل. كده عملنا طعمية نظيفة، انا ضامنة نظافتها. معرفش بتاعة المحلات، يعني طبعا مش بكون ضمناها زي اللي انا عاملاها في البيت، وفي نفس الوقت من غير تعب ولا مجهود. لو ما عنديش كبة انا ضربها في الخلاط. وما تخافيش من المية اللي تحطيها، بترجعي تصفيها تاني. يعني انت حتى لو حطيتي كوبايتين من المية هترجعي تصفيهم، حطيها على المصفى كده لوحديها 5 دقايق ولا حاجة، هتصفي كل المية اصلا اللي هي فيها. المهم ان انت ما تكونيش حاطة بس البهارات. البهارات في الاخر خالص بعد ما نصفيها، علشان تفضل فيها وتفضل ريحتها. ادي منظر الطعمية بعد ما خلصناها. شايفين شكلها عاملة ازاي وماسكة بعضها ومتحمرة وجميلة اهي. وادي العجين اللي باقي منا، وادي بتنجان جنبيها، نحب نقدمها جنب بتنجان. بس كده. يا ريت لو كان عجبتكم الطريقة بقى مش تنسوا تشتركوا في القناة بتاعتنا عشان يوصلكم كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.